السلام عليكم، مرحبا بكم معايا مرة اخرى في فيديو جديد. غنشارك معكم هاد النهار. ان شاء الله غادي نمشي لكارفور نمشي نتقدى شي سخره خاصاني. ايوا هنا درت écran Sensilis، écran teinté، الصراحة زوين عجبني، ومع ذلك كنفضل écran هذا Eucerin anti pigment، زوين هذاك صراحة. فاش كنت درتو كان صفى ليا وجهي. ايوا صافي، المهم جمعت الدار تقريبا. هنا كانت علين 12 وشي حاجة، قريبه الوحدة. جمعت هذا البيوت، بيت بنتي، بيتي، بيت الكلاس، séjour، ما درتهم في الماكينة. المهم حيدت عليا الروينه، جففت صافي ونمشي نتسخر. هانتوما معايا. هاد العكاكر الثمن ديال هاد الفيري انا كنت ديتو ب74، دايرين ليها 62 درهم. 62 درهم الصابون فيه 26 حبه، انا كنت خديتو 74، donc تقولت ايوا مرجان كيزيدو علينا. واخا بالكم داك ال sachet فيها راه تخديت من كارفور ماشي من مرجان. الشال ديالي تخسر بحال راني كنت في حرب. المهم انا نتشارك معكم شنو خديت. خديت هاد cornflakes، هذا عز على بنتي كيعجبها بزاف، وهذا شيبس انا كتعجبني بزاف صافي. وهاد ال crème aux amandes fromage. عرفتي هاد cornflakes ديال شيلاك ديال تركيا، هذا عرفتي واعر واعر زوين. وهاد ال fromage ricotta تا هو زوين تيعجبني. خليت هادو ان شاء الله حتى ندير لكم بهم شي وصفه. وهذا الكرانولا هذا كيجي مع دانون الصباح مثلا، شي صباحات ملي كيكون فيه اللي يفطر نيشان هذا كندير غير بحال هكا صافي. المهم هادوك اللي حطيتهم في الجنب راه دايرة واحد الوصفة ان شاء الله دابا نديرها معاكم، نشاركها معاكم صافي. pâte بيتزا هذه فيها النكهة بالبصله والثومه. وهاد الدانون البنات غزال رائع رائع، شنو ما قلت صراحة واعر، top numéro 1 في دانونات. خديت لبنتي هادشي بمويات صابلي على حساب المدرسة، بعض المرات ما كنكونش دايرة لها شي حاجة تنصيفط لها غير هادشي، ولا بعض المرات كنعاون مثلا كنكون دايرة كيكة وكنصيفط لها شي واحد من هادو صافي، وعصير في ال goûter ديالها. ان شاء الله حتى نتشارك معكم شنو كنصيفط لها خلال الاسبوع المدرسة ديالها ان شاء الله. انا كنت يلا جاية استفدت داكشي ومشيت خديت من شي حاجة كنتوضح، خديت دابا نوريكم شنو خديت. استفدت داكشي، كان باقي الحال، باقا ما جيش بنتي، هما راجلي كان صايم وبنتي كنصيفط لها الغدا ديالها، وانا دركني الوقت بان لي نمشي ناخذ طاكوس وصافي. هادشي هذا داير بحال داك croquettes fromage، صراحة ما بيش زوين صافي. وجلست كنتفرج في التلفازه، كنت كنتفرج، دوزت الوقت شي شوية، ارتاحيت صافي. شي عطا الله، الحمد لله. هو لقيت فيلم ديال شاروخان قلت نتفرج فيه، déjà انا اصلا مضروبة على الهنود. يلا تهلاو راسكم، السلام عليكم.